أنا تعمدت أختم على الزهراء لأنه كما أخبروني نعم بأن الفقيد الشيخ في وصيته يقول لازم تشاركوا ذكر فاطمة الزهراء في الفاتحة. هنيئا لك يا شيخ، هنيئا لك بهذا التعلق بفاطمة. إن شاء الله هي الآن تشفع لك. أنت الآن سررت إن شاء الله بلقائهم، تلقوك ما خلوك إن شاء الله. البارحة أنت أول ليلة مرت عليك بت في القبر، أول ليلة بعيد عن أهلك كذا وما حد وياك. الله يعيننا على هاي الليلة. لكن ما أظن أنك بقيت مستوحشا. ما أعتقد الحسين حضرك لازم، هو أنت خادم الحسين لابد حضر لك وأنت خادمه. كم عين أبكيتها لأجل الحسين، وكم قلب فطرته بذكر مصائب فاطمة الزهراء. نعم، ما أعتقد أكو واحد مؤمن يعرف الزهرة ويعرف حقها من يسمع يقول لطموها على خدها وكسرها وضلعها وما ينكسر قلبه. ما أعتقد أنه يسمع يقولوا لما عصرها ورا الباب صاحت إليك يا فضة خذي. فقد أسقطوا والله ما في أحشائي، مهجة المختار صاحت والقلب منها ذهب. قوم ادركيني يا فضة سندي لي بالعدل. قوم ادركيني انكسر ضلعي وسقط مني الجد، وانظر دموع مني بصدري تجري يا فضة. هشمت مني يا فضة، طلع مني ضربة. أولي خرجت خلف أمير المؤمنين، رأته من تلك الحالة نظرت إليه الحبل في عنقه يقال. أوصلوا إلى المسجد شهروا السيف على رقبته، قالوا له بايع، قال وإن لم أفعل قالوا تقتل، وإذا بالزهرة تنادي خلوا. وصلت المسجد والدمع يجري من العين، نزمت الباب صدتي تدور أبو حسين، صاحت تعرفوني أنا مهجة المختار، عمل الثمود اليوم أنزلها بهالدية، خسفوا زلازل لو تخلوني الكرة، كسرتوا ضلوعي وروعتوا الصبطة،
ردت على الهام اليمين نورا جت الكهف ورفرف عذاب الله وغدوا كلهم يموت وما حد بقى غير الوصي وسلمان